بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيدات والسادة، الحضور الكريم، أعضاء الذين سيساهمون معنا في هذا الحرب، اجتهاد الندوة التي ينظمها المرصد الوطني لإدارة الرشوة وحماية المال العام في إطار البرنامج السنوي الذي يقوم به، وكذلك في إطار الاستعداد من أجل إصدار تقرير سنوي على أهم الإنجازات بمشاركة مجموعة من الباحثين والأكاديميين والفاعلين خصوصا الحقوقيين. هذه الندوة التي تم أخذ بها كشعار صرف 85 مليار سنتيم خلال 16 شهر من طرف الجامعة الملكية، وتم طرح عبره 3 أسئلة: كيف ولماذا وأين، من أجل الإجابة على ما كتب داخل المواقع الإلكترونية أو الجرائد الورقية أو الصحافة المرئية، حيث أن التقرير المالي الأخير للجامعة عرف من بعد المصادقة عليه نقاش خصوصا بين المهتمين والباحثين. ارتأى المرصد
أن يستضيف أولا يوجه رسالة للجامعة الملكية، وتمت الجامعة أجابت عن المراسلة، ولكن تم الإجابة على أساس أن نهار السبت 27 كاين ندوة، في حين أن المراسلة مشات لهم على أساس 28. تم استدراك كذلك، وتم تعيين سجل العينوش باعتباره أنه سوف يقوم بتمثيل السيد رئيس الجامعة لكون أنه يوجد في مهام خارج أرض الوطن. كذلك نستضيف كل من الصحفي السيد عبد اللطيف المتوكل رئيس الرابطة المغربية للصحافة الرياضية. نستضيف السيد الناقد والمحلل الرياضي السيد محمد المغربي. نستضيف السيد رئيس عصبة الغرب لكرة القدم والعضو الجامعي السابق السي محمد الكفتيلي. ونستضيف كذلك السيد حميد المهداوي الصحفي ورئيس موقع بديل أنفو. إخواني أخواتي، قبل الانطلاق لابد أن نعطي الكلمة لأخونا وصديقنا السي مغيث العمري رئيس المرصد الوطني لمحاربة الرشوة وحماية العام من أجل إلقاء كلمة بالمناسبة. والأخ السي الرئيس قد شارك مؤخرا في مجموعة من الملتقيات الوطنية والدولية، آخرها الملتقى الذي نظم بالأردن. فليتفضل مشكورا. حضرات الأساتذة والحقوقيين والصحفيين الأعزاء، السيدات والسادة المهتمين بالشأن الرياضي، ممثلو وسائل الإعلام، الصحافة الورقية والرقمية والسمعية البصرية، الأخوات والإخوة، الرفيقات والرفاق، أيها الحضور الكريم، مرحبا بكم جميعا لتلبيتكم دعوة المرصد الوطني لمحاربة الرشوة وحماية المال العام لحضور هذه الندوة الوطنية الهامة التي تنعقد تحت عنوان صرف 85 مليار سنتيم من طرف الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم خلال 17 شهرا. كيف؟ لماذا؟ وأين؟ إن المرصد الوطني لمحاربة الرشوة وحماية المال العام الحريص على النظام من أجل تفعيل فصل 29 من الدستور المتعلق بالحق في الحصول على المعلومات، وأيضا على تفعيل الفصل الأول من الدستور الذي يربط المسؤولية بمحاسبة، والحريص كذلك على التنديد بمختلف مظاهر الفساد من سوء التدبير وخيانة الأمانة والإطراء غير مشروع وغيرها. بعد أن لاحظ في الفترة الأخيرة تنامي الأصوات المحتجة والمنددة في وسائل الإعلام المرئية والمكتوبة وفي عدد من المواقع الإلكترونية بالكيفية التي تم بها تقديم ومناقشة التقرير المالي داخل الجمع العام للجامعة المنعقد في 9 فبراير الجاري، وما أعقبه من ادعاءات بوجود هدر مالي هائل بصرف 85 مليار سنتيم خلال 17 شهرا، أي ما يعادل 5 مليارات في الشهر، مقابل نتائج محدودة إن لم تكن هزيلة. كل هذا جعل المرصد يقرر عقد ندوة تتناول موضوع صرف 85 مليار سنتيم خلال 17 شهر بصفة مباشرة من أجل إظهار الحقيقة بمشاركة صحفيين ومهتمين وممارسين جامعيين سابقين، وبمشاركة ممثل الجامعة الذي قبل الدعوة لكنه لم يحضر ونتمنى أن يلتحق بالندوة. إن لعبة كرة القدم كانت ولا زالت وستبقى لعبة الجماهير المغربية الحاشدة التي تمارسها وتعشقها وتمارس من خلالها وطنيتها المغربية الراسخة وحبها للعالم الوطني. لذلك فمن المنطقي أن يكون مسيروها أهلا لثقتهم، ومن الواجب على هؤلاء المسيرين أن يعملوا وباستمرار على إقناع الرأي العام بحسن تدبيرهم للجامعة، وأن يجيبوا عن كل التساؤلات المتصلة بترشيد النفقات وبمشروعيتها، لا سيما وأن جزءا هاما من موارد الجامعة
تأتي من المال العام. واسمحوا لي في الأخير أن أختم بالتذكير بفقرة وردت في الرسالة الملكية الهامة الموجهة للمشاركين في المناظرة الوطنية للرياضة المنعقدة يوم 24 أكتوبر 2008 بشأن اختلالات المنظومة الرياضية، وقد جاء فيها ما يلي. ونلح في هذا الشأن على اعتماد وتعزيز آليات المراقبة والابتحاص والمحاسبة، فهي النهج القوي لوضع حد للتعتيم الذي تعرفه مالية العديد من الأندية وميزانية الجمعيات ولنزوعات التدبير وسوء التدبير وغيرها من الممارسات المخالفة للقانون. أتمنى أن تكون مداخلات ونقاشات هذه الندوة الوطنية وما سيتمخض عنها من توصيات لبنة متقدمة من أجل المساهمة الجماعية في التوعية والتجاوز الاختلالات التي تنخر منظومتنا الرياضية. أشكركم على انتباهكم. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا السي عبد المقيت المعمري. بداية أطلب من السيد عبد اللطيف المتوكل باعتباره رئيس الرابطة المغربية للصحافة الرياضية أن يكون من بين أوائل المتدخلين مباشرة. سأعطيه الكلمة في حدود معقول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية للحضور الكريم. تحية للحضور الكريم. تحية للحضور الكريم. قلت في البداية أنني نحيي الإخوان الحاضرين معنا في هذه الندوة، ونبدأ من كلمة شكر للمرصد الوطني لمحاربة الرشوة وحماية المال العام، لأنه خذ المبادرة من أجل فتح النقاش اللي هو نقاش جاد ونقاش مشروع حول واحدة من أغنى الجامعات ليس في المغرب فقط، ولكن واحدة من أغنى الجامعات على الصعيد الإفريقي، جامعة كرة القدم التي عقدت الجمع العام العادي. واعتقد بانه هذا الجمع العام العادي الذي عقدته مؤخرا هو وصمة عار في جبين هذه الجامعة وفي جبين الرياضة المغربية لكرة القدم، الرياضة المغربية بصفة عامة، لأنه انعقد خارج إطار المشروعية. أولا نمسح واحد القوس، بعض الناس كيصحبونا ملي كنهضروا 85 ولا 80 مليار ولا 87 مليار كأنه شي رقم اللي هو زعما كاين ما خصناش نضروا عليه، ولا رقم اللي هو عادي جدا. عادي جدا، خسرت 300 مليار، خسرت 400 مليار، ولكن كيف تصرف هذه الأموال؟ الطريقة التي تصرف بها هذه الأموال. هناك غموض. في ظرف 6 أشهر جامعة ما عندهاش عقود استشهار ورعاية باش أنها هي تضمن نفسها على الأقل 21 مليار، لأن هذه الأموال التي تستغلها جامعة كرة القدم هي أموال متأتية من المال العام. 80% الآن 80% من الميزانية للجامعة الملكية المغربية لكرة القدم هي متأتية من المال العام، ولذلك الدولة المغربية مسؤولة عن مراقبة الكيفية التي يتم بها صرف هذا المال. هذا المال تم وضعه على إشارة الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم من أجل أن تطور اللعبة. التصوير ديال اللعبة يبدأ بتخليق واقع الممارسة، يبدأ بالجمعيات الرياضية، يبدأ بالعصب الجهوية، وينتهي يبتدئ من الجامعة وينتهي عند الجامعة، لأن الجامعة هي خصها تكون نموذج، هي تكون قدوة بالنسبة للجمعيات وبالنسبة للعصب في طرق التدبير. أنا قلت في البداية بأنه جمعان انعقد خارج إطار المشروعية، لأنه أولا لم يتم إرسال تقريري الأدبي والمالي إلى الممثلين ديال الأندية ولا الجمعيات الرياضية المنضوية تحت لواء الجامعة المغربية لكرة القدم، ما صيفطوش اليوم على الأقل 15 يوم قبل.
خصو يكون عندهم ما صيفطوش. في الجمع العام لم يتم توزيع نسخ من التقرير المالي والادبي على ممثلي وسائل الاعلام، لانه جرت العاده منذ عقود انه في الجمهور العام لا ديال الانديه ولا ديال العصر ولا ديال الجامعات ولا حتى ديال اللجنه الوطنيه الاولمبيه، عندما تحضر وسائل الاعلام يتم تمكين ممثلين ديال وسائل الاعلام من نسخ من التقرير الادبي والمالي، وكذا ماشي سابقه، هذه كانت معاني الفاسد فيه، لان خصنا نعرفوا بان هادشي واقع اليوم راه امتداد. هذا الصرف وهذا العبث بالمال العام راه اليوم كنعيش واحد الحلقه، هذا مسلسل بدا مع الفاسد فيري، راه غادي دابا مع فوزي القجع. 3 سنوات ونصف صرف ما يفوق 130 مليار. 130 مليار. كاين الحكايه اللي كتعرفوا ديال الكرات اللي باقي لحد الساعه حتى ما عرف الراتب الشهري ديالو شحال وكذا. اذا هذا الشيء بدا مع الفاسد فيري والان كيستمر مع فوزي القجع، علما ان الجامعه في عهد الجنرال دو كوردار بن حسين بن سليمان كانت الميزانيه السنويه ديالها ما كتجاوزش 30 مليار في السنه. اليوم الميزانيه ديال الجامعه الملكيه شحال؟ المهم لا في اخر تجربه ديال الجنرال دو كوردار 30 مليار لا عندي الارقام 30 مليار. مع الفاسد فيري ملي جا القرار الملكي باش ان مجموعه من المؤسسات العموميه الوسيط السي دي جي وبنك المغرب غاديو يدخلوا سنويا في الميزانيه ديال الجامعه 22 مليار و500 مليون. هذه لحد الساعه كل سنه هاد 3 ديال المؤسسات كتضخ في الميزانيه ديال الجامعه 22 مليار و500 مليون، علما ان الدفعه الاولى اللي بدات كانت دخل فيها الصندوق ديال الحسن الثاني، هذا كانت منحه استثنائيه، ولكن الان المنح القاره اللي كتعطى الان سنويا هي ديال 22 مليار 500 مليون. والغريب في الامر انه في عهد المكتب الجامعي السابق برئاسه علي الفاسد فيري لما جاءت مصالح ديال الضرائب باش انها تطلب تحصيل ديال الضريبه الماليه ديال الجامعه، علي الفاسد فيري قال المصالح ديال الضريبه بان هذيك 22 مليار سي ان دون، هذيك هبه ما تدخلوش معنا فيها، ولكن المصالح ديال الضرائب اصرت على انها تدرج في الخانه ديال انها معتمده في استخلاص الضرائب من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. والان مؤخرا الجامعه صرفت واحد النسبه من الاموال المستحقه عليها من المصالح تم صرفها للمصالح ديال الضرائب. اللي بغيت نبين بانه علي الفاسد فيري جاء في ابريل 9 ابريل 2009 بمجرد انه مولى رئيس ارتفعت الميزانيه ولات الميزانيه تفوق 60 مليار. 60 مليار تفوق 60 مليار. وانا غنفتحوا واحد القوس لان كانوا كيقولوا تيقولوا الان تيقولوا مثل فوزي القجع ومن معاه تيقولوا بانه هذه الميزانيه اللي عندنا اليوم في الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم هذه ميزانيه ديالنا ما حتى حد ما يتدخل معنا فيها، ديالكم الا كانت متاتيه من القطاع الخاص، لان 20% غادي نجيو نشوفوا ذلك 20% فكاين المال العام، كاين المنحه ديال وزاره الشباب والرياضه تفوق مليار. وزاره الشباب والرياضه تعطي جامعه كره القدم في السنه اكثر من مليار. نجيو العقود الاخرى، اما العقود ديال الاستشاره فهي عقود قليله ومحدوده والارقام ديالها صغيره. لهذا فملي جا القرار الملكي بالرفع من الميزانيه ديال الجامعه كان الهدف هو لانه واش كيقولوا للملك تيقولوا له بدي حنايا الانديه عندنا ضعيفه والانديه ما عندهاش الموارد وخصنا الملك عطى التعليمات ديالو باش هاد الفلوس تجي من اجل خدمه كره القدم وتطوير كره القدم. ماذا وقع؟ عوض ان يتم البناء من الاسفل حنا بغينا نجيو نديروا البناء من الاعلى. فالناس كيعتقدوا بانه جلب مدرب كبير وباسم كبير بانه هو اللي غادي يفتح الباب امام تالق الكره المغربيه واننا غادي نفوزوا بكاس افريقيا وغادي نمشيو لكاس العالم وغادي نحققوا انجازات كبيره. في الوقت اللي هو الاصلاح خصو يبدا من التحت، ما كيبداش من الفوق، كيبدا من الاساس، والاصلاح خصو يبدا من الانديه الهيكله ديالها والتنظيم ديالها. نجي النقطه اللي هي مهمه بزاف وهي متعلقه، نعطيكم نموذج بسيط. الان فوزي القجع يطلع على الفاسد فيري فوزي القجع، الناس جاو باش يسيروا ما عندهمش مشروع، لان الانسان اللي يجي يسير عنده مشروع
وكيجي كيحاور فيه الناس وكيدافع عليه. نعطيكم على سبيل المثال الحصر، الاتحاد الفرنسي لكرة القدم تينشر في الموقع ديالو الحصيلة المالية، تينشر التقرير المالي. أكثر من هذا، رئيس الاتحاد الفرنسي اليوم المدرب ديال المنتخب الفرنسي